أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الصفا والمروة من شعائر الله، فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما، ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. والآن إن شاء الله غادي نعرض داك الشيء بالترتيب، لأنه الحديث على الأركان ما يعطيش صورة العملية للحج. بحول الله إذن غادي نعرضوا الصورة ديال الحج بالتمتع، لأنه اللي كيديروا المغاربة هو اللي مزيان حقيقة هي هذه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، الحديث بحول الله جل وعلا إذن حول الحج، وقد ذكرنا أن الصيغة التي نفصلها بإذن الله عز وجل هي صيغة الحج بالتمتع. والحج بالتمتع هو جمع بين حجين وعمرتين مع فاصلين بينهما. يعني الحج بالتمتع هو واحد سفرة تعبدية فيها الحج وفيها العمرة وبيناتهم فاصل. هذا الفاصل كيكون إحلال وتحلل، يعني الإنسان كيدير واحد اللحظة ديال الاستراحة بين الحج والعمرة. وبحول الله يعني كالعادة التي جرت أنني إن شاء الله الرحمن الرحيم يعني غادي ندرج الكلام بواحد الأسلوب بسيط بإذن الله عز وجل حتى يفهم القصد من لدن الجميع بإذن الله جل وعلا. فإذا الانطلاق بحول الله لما يكون من المغرب إلى الديار المقدسة بقصد الحج والعمرة عنده جوج الإمكانات، عندنا جوج الاحتمالات. يا إما أننا سنسافر إلى مكة مباشرة، وإما أننا نسافر إلى المدينة أولا، لأنه يعني من الأشياء التي يقضيها الحاج والمعتمر أنه كيدير الزيارة إلى المسجد النبوي الشريف. والزيارة طبعا المسجد النبوي الشريف ليست من أعمال الحج، لا هي ركن ولا هي حتى شي حاجة من أعمال الحج، لا علاقة لها بالحج، لكنها عمل مندوب إليه حسن جدا وفيه أجر عظيم. على الأقل أن الإنسان كيصلي في مسجد الصلاة فيه ب1000 صلاة، لأنه ثبت في الحديث الصحيح أن الصلاة في مسجد رسول الله عليه الصلاة والسلام بالمدينة المنورة ب1000 صلاة، ب1000 صلاة من الصلاة نصليو هنايا أو في أي مسجد آخر من غير المساجد المذكورة الثلاث في العالم. بينما المسجد في الحرم المكي اللي هو بيت الله تعالى الحرم المكي فاش كاين الكعبة، الصلاة تما ب100,000 صلاة. ومعروف طبعا بأن المسجد الثالث الذي تشد إليه الرحال هو المسجد الأقصى، فك الله أسره، الصلاة فيه ب500 صلاة. فالشاهد عندنا إذن أن المدينة المنورة مقصود مسجدها لذاته بما هو مسجد شريف شرف الله الصلاة فيه وجعلها أضعافا مضاعفة على سائر الصلوات التي نصليها بمساجد العالم. لكن قلت الإنسان كيمكن إذن في طريقه إلى الحج ممكن على حسب التنظيم ديال الرحلة اللي غيمشيو الأولين ولا غيمشيو مؤخرين، كاين اللي غادي يسبقوا لهم المدينة، كاين اللي كيأخروا لهم المدينة. فإذن في الحالين إلا هو الإنسان غادي يكون مع الفوج اللي غادي يمشي لمكة مباشرة غيكون عنده استعدادات خاصة من هنا من المغرب فيما يتعلق بالإحرام الشكل ديال الخدمة. وإذا كان يعني عنده المدينة المنورة ما عنده حتى شي استعدادات هنا من المغرب، الاستعدادات حتى المدينة لأن عنده الوقت، عنده تقريبا أسبوع أو 10 أيام كيعطيهم في المدينة، هنالك إذن عنده عمل آخر. فغنذكروا يعني الصورتين معا. فالدخول إلى الحرم المكي، الحرم المكي يعني المحيط كل المحرم ديال مكة، ماشي يعني فقط المدينة ديال مكة، راه المدينة ديال مكة والمحيط ديالها عندها واحد المحيط كبير كله كيتسمى حرم. ما خص شيء الإنسان يدخل له بلا ما يكون دخل بالإحرام من الميقات، يعني لبس الإحرام ديالو ودار النية وأهل بالعمرة أو بالحج. إذن عنده واحد الحدود معينة ذكروها العلماء وذكرتها الأحاديث النبوية الشريفة. فإذا نذكروا إذن الحالة ديال الناس اللي غاديين على مكة مباشرة. فالإنسان اللي غادي على مكة مباشرة عنده الموضع كيتسمى الميقات المكاني اللي غادي يحرم منه، واحد المنطقة كيقولوا لها رابغ ذو الحليفة سابقا، لكن يعني الآن هي واحد المنطقة كيقولوا خريبة، ولكن يعني الإنسان ما غاديش يشوف داك الشيء لأنه كيكون في الطائرة يقولوا رابغ.
ومالين الطائرة كيخبروا كيعلموا بأنه وصلنا للمنطقة ديال الميقات المكاني باش كيبداو الناس الإهلال بالعمرة أو بالحج والعمرة. لذلك إذا الناس اللي عندهم الرحلة بهذا الشكل غادي لمكة مباشرة من هنا من المغرب خصو ينظف الجسم ديالو، أي أنه يغتسل، هذاك الاغتسال المندوب إليه وهو سنة مندوب إليه، يغتسل وينظف الجسم ديالو من الشعر الزائد، يقلم من الأظافر ديالو، يعني خصال الفطرة بصفة عامة، النظافة العامة العادية اللي كيديرها المسلم رجلا كان أو امرأة. وبالنسبة للرجل كيلبس هذوك لفاط، يعني اللباس الذي ليس بمخيط وليس بمحيط، اللي هو لباس الإحرام، يلبسوه هنا في داره، لأن ما عندوش كيدير يلبسوه في الطائرة، ما يمكنش. فلهذا إذن يلبس ذلك بمنزله هنا. النساء ما عندهمش طبعا هذا المشكل، النساء عندهم يعني اللباس ديالهم الشرعي كما مفروض يلبسوه في الحياة ديالهم الدينية العادية كيبقوا به، بينما الرجال طبعا وجب أن يتجردوا من المخيط والمحيط. أما المخيط فهو الثوب اللي دايز فيه الخيط، الإبرة أو الماكينة، المهم ما يكون شيء مخيط، ما يكون شيء يعني داز عند الخياط، يعني الثوب كما كيتقطع من عند مول الثوب، وما يكونش محيط بمعنى الفصالة ديالو حتى في المعمل ما تكون شيء بحال الشكل ديال الباندا، يعني ديال النص ولا ديال اليد ولا الراس ولا ليزار اللي كيكون محيط صناعة هكذا كمصنوع ويلبسوا على نصه، هذا كله لا يجوز لبسه بالنسبة للمحرم. لا بد يكون عنده الثوب اللي غادي يلبس ثوب مفتوح وما دايش فيه الخيط ديال الخياط، سواء بالماكينة ولا بالطريقة التقليدية، ما يدوش فيه الخيط ديال الخياط يعني، وإنما هو نسيج. كيفاش داير هذا النسيج ما كيهمش، يعني الان راه عاده كيلبسوا ثوب ديال الفوطه لانه مزيان كينفع تما كيمص العرق، ولكن راه يجوز باي ثوب كما بغيت دير الثوب ديرو انت حر، ما كاينش شي تقييد نهائيا، انما جرت العاده انه كيلبسوا هذا الثوب هذا ديال الفوطه لانه لطيف فعلا وكيساعد فعلا الجسم في امتصاص العرق. فإذا بعد ما يتنظف الإنسان في بيته ويقلم أظافره ويقص شعره وكل خصال الفطرة يديرها ويغتسل، كيلبس هذا اللباس هذا من التحت. هما جوج ديال الطروفات الثوب، واحد كيكون عبارة عن مئزر كيلبسوا على نصه ويشدوا في النص ديالو مزيان، يكون كافي باش يدوروا واحد جوج دورات ولا ثلاثة على حساب القدرة ديالو وعلى حساب الحاجة ديالو، ويلبس عليه منطقة يعني ديك الصمطة اللي كيلبسوا الحجاج عادة، فيها بزاطم فيها جيوب باش يدير فيها الورقات ديالو، غادي يحتاجها فعلا مزيان يكون فيها، ولابس بها واخا دايز فيها خيط، يعني ذاك الخيط يعني قليل لا بأس به، يعني شي حاجة يسيرة، يعني الإنسان ما يبقاش محن مع التدقيقات الكثيرة، لا بأس بذلك. خيط ديال صمطة الساعة، خيط ديال صندالة ديال الجلد، كل ذلك لا بأس به إن شاء الله، كما قاله غير واحد من العلماء في حديث عائشة: يلبس الحاج منطقته. يعني عائشة رضي الله عنها هذه فتوى ديالها والفقه ديالها أن الحاج يمكن له يلبس ديك الصمطة، والصمطة عادة كتكون مخيطة، لكن طبعا راه كاين نوع ديال الصمط اللي مخيطين مشدودين غير بالبينيز، واخا يدير الانسان الخيط المخيطه راه ما كاين بس. فاذا كيلبس هذه الصمطه ديالو ويلبس عاود الرداء، يعني ديك الفوطه اللي يديرها على كتافه يتلوى فيها، ويلبس فوق ذلك لباسه المغربي العادي، قناضرو وجلالبو، باش يعني كيتحمى من البرد من هنا حتى المطار، اما ركب مطار فاس ولا مطار الدار البيضاء والرباط، فاذا خصو يلبس اللباس العادي ديالو من الفوق. فإذا ركب الطائرة كيركب بشكل عادي كسائر الناس، فإذا الطائرة كتقلع بإذن الله عز وجل وسلامته وأمنه وأمانه بإذن الله عز وجل، فهو غادي حتى المنطقة اللي كيخبركم بأنه وصلنا الميقات ديال الإحرام، الميقات المكاني قلنا سميتو رابغ ملي كنكونوا غاديين على الجهة ديال مكة. فإذا وصل الإنسان هذا المكان راه الخبر كيشيع في وسط الطائرة، لأن كاين المسؤولين تما، كاين القيمين الدينيين الوعاظ اللي راهو غاديين مع الفوج، لا بد غادي يكون بإذن الله عز وجل، وربابينات الطائرة المسؤولين راه حتى هما عارفين بلي راه داير الحجاج معهم، هذا الشيء كيكون معلوم، ما ترفدوش الهم نهائيا، ما ترفدوش الهم. تسمع الطائرة كل هذيك الساعة الناس كيبداو بالتلبية لبيك اللهم لبيك. فإذا في هذه اللحظة هذه الإنسان بالنسبة للرجال كيقلعوا هذوك الجلال والقناضر ويبقاو فقط بهذوك الفاط، يعني بلباس الإحرام، وإلا عنده الصباط أو التقاشير يقلعهم، يعني ما يخليش شي حاجة محيطة بالجسم ديالو، لأن الصباط محيط والتقشيرة محيطة، يقلع أيضا هذاك الشيء كله ويلبس صندالة. ولذلك مزيان من البداية تجيب معك واحد الصويك صغير في يدك ديروا عند راسك في الطائرة، في ذاك القماطر العالي ديال الطائرة فيه الصندالات، اللي عندك الصباط كتحيد الصباط وتحطه في الصاك وتهز الصندالات ديالك من الصاك وديرهم في رجليك بلا تقاشر. فإذا هاد الصندالات ديال الميكا ديال الجلد، يعني على حسب تيسير الكلام طبعا كله الآن مع الرجال، لا علاقة للنساء به. أما النساء راهو بلباسهم كيبقاو بلباسهم، ما عندهم حتى شي تغيير في اللباس إطلاقا، اللباس بالعكس يكون مستور.
ما عدا المرأة اللي من العادة ديالها أنك دير النقاب، تما خصها تحيد النقاب. لا تنتقب المحرمات، ما ديرش النقاب، هذا حديث صحيح، لا تنتقب المحرمات ولا تلبسوا القفازين، يعني دوك الليقات ما تلبسهم شيء في الإحرام ديالها. فإذن هذه اللحظة التي هي لحظة الميقات بهذا المكان المعلوم الذي هو منطلق الإحرام، الانسان اللي غادي بالنيه ديال التمتع، احنا قلنا نتكلموا على نموذج التمتع. اذا التمتع راه عندك عمره اولا ثم حجه من بعد العمره، بينهما فاصل، بيناتهم واحد اللحظه ديال الاحلال تتحلل. ولذلك الانسان يلبي بالعمره، يلبي العمره لبيك اللهم عمره، يقولها بواحد الصوت عالي. فهذه النقطه كيتقادوا الرجال مع النساء بحال كل شيء خصو يلبي بالعمره وبصوت مرتفع، والقصد ديالو متوجه لله، لان هذه النيه، والنيه هي الركن الاول من اركان الحج. واذا ما كانتش النيه الحج كله باطل، خصو يتعاود لا قدر الله. والحمد لله النيه ماشي شي حاجه صعيبه اللي غادي الانسان يبدا يخدمها، راه من هنا راه عندك النيه، يعني كنقصد عندك النيه من هنا، لانه انت يعني هذا العدد ديال الاستعدادات والمال الذي انفقته، يعني رحله ماشي سهله، فلذلك النيه ماشي شي حاجه اللي غتغيب عن الانسان، وانما تم في ديك اللحظه الانسان كانه يقع نوع من التجديد لها، لانه هي النيه راه قديمه عنده، ولكن الان كيوقع تاسيس بالاحرى، تاسيس ديال النيه واهلال، يعني كيرفع الصوت ديالو بالتعبير عن هذه النية. والعبارة اللي شرع الله تعالى لهذه النية ديال الحج هي العبارة المشهورة ديال التلبية: لبيك اللهم عمرة، لبيك اللهم عمرة. وقلنا إذن تقال بصوت مرتفع. فالعلماء كيقولوا بأنها التلبية الأولى واجبة، هذيك العبارة الأولى لبيك اللهم عمرة تلبية واجب، لكن النية راه فوق الواجب، النية ركن. وبعدها مباشرة يبدأ الحاج والحاجة في التلبية بالصيغة النبوية المشهورة المتداولة: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. يقولها الإنسان ويعاودها. وقد ثبت في السنة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان كيحب الصحابة يرفعوا الصوت ديالهم بها، حتى في واحد الحديث حتى تبح أصواتهم، يعني ما كيوصلوا يعني المنطقة ديال السكوت والانقطاع عن التلبية حتى كيوجدوا الأصوات ديالهم تبحت بسبب يعني ذاك الغوات ديالهم. وأفضل الحج، هذا في الحديث أيضا، العج والسج. العج يعني أنه كيغوت بزاف بالتلبية، العج، والسج أنه ملي كينحر يعني كينحر واحد الدبة قوية، يعني جمال أو في الهدي ديالو، وكيخرج الدم قوي جدا، فذلك هو السج. وفي الحديث أيضا: كأني بموسى بهذا الوادي وله بالتلبية عجون، يعني موسى عليه السلام وعداد ديال الأنبياء حجوا قبل الإسلام. الحج طبعا ماشي فقط خاص بهذه الأمة، ولكنه كان من شرع من قبلنا أيضا. وكاين أحاديث وأدلة كثيرة جدا فعلا على أن عدد من الأنبياء من أنبياء بني إسرائيل نفوسهم حجوا بيت الله الحرام ولبوا، فمن بينهم موسى كما ثبت بهذا الحديث الذي ذكرته الآن. فكان يعني عنده واحد الصوت عالي وهو يلبي بالحج. فالإنسان يلبي إذن في الطائرة، ومن اللي تنزل الطائرة في جدة، لأن المطار مطار جدة فاش كينزلوا الناس أيضا لا يقطعوا التلبية: لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. إلى عيا يسكت باش يعني يحافظ على الطاقة ديالو والقوة ديالو، وما يعاود ما يعليش الصوت عاود بواحد الطريقة متهورة تيجرح الحنجرة ديالو، لا، حتى يلقى راسو الإنسان يصيبه الضرر يرتاح. فإذا يعني دار شي شغل، هز شي صاك، حط شي شنطة كذا إلى آخره من الأشغال، ونشغل على التلبية قليلا، من اللي يرتاح يعاود يستأنف التلبية من جديد، وهكذا. يعني من بعد يعني طبعا المطار غادي يهزكم بالحافلات بإذن الله عز وجل، وفي الحافلة أيضا التلبية في الطريق ديال من جدة إلى مكة كلها تلبية، حتى تدخل العتبات الأولى ديال مدينة مكة، يعني حتى البني الأول ديال المدينة ديال مكة، ويقول لكم هذه مكة، احنا داخلين الآن لمكة، أنا إذن يقطع الحاج التلبية، صافي ما بقات التلبية. شحال من واحد كيبدا يدخل لمكة وباقي في التلبية ويدير الطواف وهو في التلبية، لا تلبية في الطواف. أنا شرحت مرة سابقة المعنى ديال التلبية، يعني بالدارجة العامية ديالنا المعنى ديالها الاستجابة، أي هاني جاي، لأن الله تعالى قال: وأذن في الناس بالحج ياتوك، يعني عيط على الناس بالحج ياتوك رجال وعلى كل ضامر إلى آخر الآية. فأنت كتعبر بالاستجابة: يا ربي أنا جاي، يعني سمعنا وأطعنا، لبيك اللهم لبيك. فلما دخلت لمكة راك جيت، ما بقاش تقول له هاني جاي وأنا في مكة، إذن وصلت الغاية والمقصدة. أنا إذن كتبدا الخدمة، ديك الساعة كتبدا الخدمة ديال العمرة. احنا داخلين دابا في التمتع، احنا داخلين بالعمرة.
أول حاجة مطلوبة مننا أننا خصنا نمشيو ندخلوا للبيت الحرام من الكعبة باش نديروا الطواف. ولكن الآن أنا كنتكلم بشكل عملي. شنو هو بشكل عملي؟ يعني لأنه من الناحية العملية ما غاديش تمشي نيشان للكعبة حقيقة، يعني بكري هذا هو المطلوب، لأن بدها تمشي للفندق باش تحط حوايجك. ولذلك كاين إكراهات معاصرة ما كانتش بكري بهذه الصورة اللي هي كاينة الآن. غادي تمشيو للفندق وتحطوا حوايجكم، إنما ما تعطلوش في الفندق بزاف. كلما أسرع الإنسان في الدخول إلى البيت الحرام من أجل الطواف اللي هو طواف القدوم، وفي نفس الوقت هو طواف العمرة، راه كيكون أقرب للسنة ديال سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام. فلذلك الإنسان ما يمشي شيء يعني للفندق ويضربها بنعسة ويبقى جالس وكذا إلى آخره. سبق العمل ديال العمرة الأول ورجع بإذن الله عز وجل بعد ذلك إلى راحتك وإلى ما تريد من قضاء حوائجك. فإذا احنا فرضنا نفوسنا الآن داخلين للبيت الحرام. البيت الحرام أقرب الأبواب هو كل بيبان اللي دخلت منهم للبيت الحرام ما كاين مشكل، لا حرج، دخل من الجهة اللي عجبك. لكن أقرب الأبواب للحجر الأسود هو باب بني شيبة. الهضرة كيقولوا على باب السلام، لا، الباب اللي قريب جدا فعلا الحجر الأسود هو باب بني شيبة. إذا دخلت باب السلام اضطر دابا وما زلت تشوفوا بإذن الله عز وجل اللي دخل من باب السلام غيضطر يعاود يرجع للور، ما كيجيش مع الحجر الأسود. اللي كيجي مع الحجر الأسود يعني نيشان هو باب بني شيبة، هو قبل من باب السلام، قبل منه. فإذا ما كتدخل من هذا الباب هذا راه ماشي مشكل، أنا كنقول غير اللي تيسر له مكتوب ما مصاب داك الشيء، العلامات البلايك، يعني كل شيء واضح. اللي كيقرا العربية الحمد لله عمره ما يتلف تما نهائيا، كل شيء مبين. يعني العلامات الحجر الأسود، بداية السعي، نهاية السعي، داك الشيء يعني مغرز مزيان بالعلامات وباللوائح. ما يعني الإنسان اللي كيقرا العربية ما عندوش كاع مشكل بإذن الله عز وجل. فإذا لما يدخل الإنسان وينبغي أن يكون متوضئا، لأنه راه داخل للجامع وداخل العبادة شرطها الوضوء وهو الطواف. بدا من الطواف يكون إنسان متوضئ. ولذلك المرأة إذا فاجأتها الحيض في الطريق أو قبل الطواف ما تدير شيء الطواف، تبقى في الفندق حتى تطهر ثم تبدأ العمل ديالها ديال العمرة. ولذلك يعني الإنسان لابد أن يكون متوضئا ثم يدخل إلى البيت الحرام في اتجاه الكعبة وفي اتجاه الحجر الأسود بالذات. علاش الحجر الأسود؟ لأنه هو العلامة ديال العد ديال الحساب ديال الطواف، لأن عندنا 7 ديال الطوفات، 7 ديال الأشواط ديال الطواف. كنبداو بالحجر الأسود وكنكملوا بالحجر الأسود، فهو بدء العد وهو نهاية العد. فإذا ملي كيتقابل الإنسان مع الحجر الأسود راه باين. يعني بالنسبة للإنسان اللي عمره ما مشى، اللي مشى الحمد لله راه هو عارف المكان وعارف الأمور مفصلة. ولكن بالنسبة للإنسان اللي عمره ما مشى، العلامة ديال الحجر الأسود قلنا إذا دخل من باب بني شيبة أو دخل حتى من باب آخر ما كاين شيء، راه الكعبة عندها 4 ديال القنوت. من العلامات الرئيسية أن القنت ديال الحجر الأسود، يعني الزاوية الركن ديال الحجر الأسود، هو الأكثر ازدحاما، فيه زحام شديد. كل هالأركان الأخرى يعني 4 القنوت، 3 الآخرين ما فيهم شيء زحام، وهذاك ديال الحجر الأسود فيه واحد الزحام شديد جدا. يعني غير من الشوفة تعرف بلي راه تما الحجر الأسود، الناس تما كيتقاتلوا شي طالع فوق شي، فهو باين وبشكل جلي جدا لا يحتاج إلى تبيين أو إلى بيان. زيادة على هذا أنه قلنا الصحن ديال المسجد، يعني هذيك الوطية ديال المسجد الحرام اللي حول الكعبة مصوبة بواحد الرخام بيض صافي لامع، إلا واحد الخط من الرخام شد من الحجر الأسود حتى لنهاية الصحن كلهم مصوبينه بواحد الرخامة بنية قهوية. فباين إنسان هو غادي في الرخام بيض تلقى الرخام بني وقف، هذاك الرخام البني القهوي معنته راك إذن قبالة الحجر الأسود. شوف في الكعبة راه قدامك الحجر الأسود. فإذا هذا البدء. احنا غادي نبداو دابا الآن طواف، أشواط ديال الطواف. الطواف ركن من أركان الحج. لما نوصل شي ركن غادي نوقف عليه، يعني فرق بين الواجبات وبين الأركان. الواجبات إلا بنادم نساها أو وقع له شي مشكل فيها تجبر بالدم، يعني كترقع بالدم بالفدية. ولكن الأركان إلا مشات له إذن راه مشكل. فإذا الآن قلنا إذن عنده النية ركن راه دازت، وعنده الطواف ركن ثاني. لكن احنا في العمرة، وهذه أيضا أركان ديال العمرة، وهي أيضا أركان ديال الحج أيضا. يعني كاينه في العمره وكاينه في الحج اركان هنا واركان ليه. وكاين بعض الاشياء اللي يعني غادي نذكروها من بعد لما نبداو الحج، لان يعني احنا دابا خدامين في العمره، لما نبداو الحج ما غاديش نعاودوها لان تكلمنا عليها في العمره بشكل باين، وعلى راسها الطواف. هذا الطواف اذا قلنا الانسان يبدا بتقبيل الحجر الاسود. 99% الانسان ما كيوصلوش لانه فيه زحام شديد،
ومن الناحية الشرعية أقول يحسن بالمسلم خاصة في هذه الأزمنة أن لا يزاحم على الحجر الأسود، لأنه النبي صلى الله عليه وسلم ثبت منه أنه نهى بعض الصحابة من الدخول الحجر الأسود، لأنه غادي يأذيو عباد الله على رأسهم سيدنا عمر بن الخطاب، قال له ما تدخلش لأنك رجل قوي، فإذا دخل غادي يصدم على عباد الله، فأنت ما خصك تأذي حد وما خص شيء يأذيك شي حد، لأن تقبيل الحجر الأسود لا هو بركن ولا هو بواجب، وإنما هو سنة، فمن فعله حسن ومن لم يستطعه إن شاء الله ثبت له الأجر، لأن أنت ماشي ما بغيت شيء تقبل الحجر الأسود، ما قدر شيء، والله سبحانه وتعالى عليم بما وقع في قلبك من النية والقصد. فلذلك الإنسان ما يتشددش في واحد العدد ديال الأشياء التي تؤدي إلى مهلكته. كثير من الأمور كيقولوا الناس كيموتوا في الحج، لا، الناس كيقتلوا رؤوسهم في الحج، ماشي كيموتوا في الحج. وبالمعقول لا في الرجم، يعني رجم الجمرات، كلها جميع الأعمال لو أن الناس فعلا أخذوا بالفقه الحقيقي لأعمال الحج ما أصاب أحد آذى إلا بإذن الله. فإذا نرجعوا للكلام ديالنا الحجر الأسود، إذا ما استطعت شيء توصل له، ما استطعت شيء تقبله، تشير إليه بيدك من بعيد وتسمي الله بسم الله الله أكبر، تسمي الله وتكبر بسم الله الله أكبر وتنطلق. كيفاش غادي دير تنطلق؟ يدك اليسرى للكعبة، يدك اليسرى للكعبة وكطوف على اليسر ماشي على اليمين. هذه بديهيه، زعما كنقصد بديهيه، ما غتحتاج شيء اللي يقريها لك، لانه الموجه ديال الطواف هكذا دايره، واللي مشى يعني قلب الاتجاه وبغى يدير يدو اليمنى على الكعبه ما يقدرش، لانه بنادم جاي كله من هذا الجهه غادي يردك بنادم. فلذلك يعني الشكل ديال الطواف غادي يقريك ويعلمك بشكل عملي انك خصك تمشي هكذا ماشي هكذا، انما هذا من باب الاستطراد والبيان والزياده باش الانسان كيعرف بانه فعلا غادي يطوف يدو اليسرى على الكعبه، يدو اليمنى. بالنسبه للرجال كيدير الاضطباع. شنو هو الاضطباع؟ هذيك الفوطه اللي راك مغطي بها كتافك بجوج، هنا في هذه اللحظه كتعري كتفك اليمني وتدوز الفوطه، بدل ما تدوزها فوق كتفك كدوزها من تحت الابط ديالك وترمي الشيط ديالها على كتفك اليسري، كيسميوه العلماء الاضطباع، وهو سنه ثابته عن النبي عليه الصلاه والسلام. وتطوف به الطواف ديالك ديال القدوم اللي هو طواف العمره كامل حتى النهايه. ملي تكمل رد الرداء ديالك على كتفك. واحد العدد ديال الناس غتلاحظوا كيكمل الطواف كيبقى كتفو عاري، غادي لمينا كتفو عاري، في عرفه كتفو عاري، لا ابدا، هذا كله زيادات لا اصل لها. غطي، لبس من البرد ولا من الصهد الى كانت الشمس، غطي. فاذا يعني يلا هذاك الطواف الاول بوحده، طواف التطوع ما فيه شيء الاضطباع، طواف الافاضه ما فيه شيء الاضطباع، طواف الوداع ما فيه شيء الاضطباع. الطواف الوحيد اللي فيه الاضطباع هو طواف القدوم بالنسبه للحاج او طواف العمره، والقدوم والعمره يعني طواف واحد فيهم. ثلاثه الاشواط الاولين عندنا 7، 3 الاولين من هذوك ال7 ترمول فيها. شنو هي ترمول فيها؟ يعني كتجري شويه، واحد السرعه خفيفه كديرها في ذاك الطواف، ديك 3 ديال الاشواط الاولين. صحيح انه الزحام ما غاديش يخليك تجري، ولكن كدير بحال راك كتجري، يعني كتبدا تنقص في موضعك، يعني واحد شويه هكذا، واحد الحركه تدل على نوعين من السرعات، يعني الرمز ديال السرعه. واخا عمليا ما تقدرش تطبق هذيك السرعه، تبارك الله الخيرات ديال المسلمين، ملايين ديال المسلمين هذه ما بقى شيء، يعني الحج ولا العمره كما كان بكري في التاريخ قديما، يعني البشر كانوا المسلمين قلال بضعه ملايين، الان الحمد لله 1.5 مليار ديال المسلمين كيجيو باعداد غفيره من 3 المليون حتى 4 المليون ديال الحجاج، والحمد لله. فاذا ماشي ضروري الانسان يطبق داك الشيء عمليا، يعني كنقول ماشي ضروري لانه يعني ما تقدرش، يعني الضروره تمنعك، لان الزحام ما غاديش يخليك تجري نهائيا. ولكن يعني انا قلت يعني ديك 3 الاشواط الاولى كدير كانك ترمول، يعني كتزهزك واحد الحركه ديال رمز للسرعه ورمز لحركه الرمل، كان الانسان يرمل فعلا. غير 3 الاولين، ولكن الباقي يعني 4 اللي بقاو 9 كتمشي عادي صافي، كتولي تمشي عادي مع الناس. الدعاء الذي يقوله الإنسان في الطواف حر، ولذلك تلقاو بعض الكتيبات ديال هذا الشيء ديال الحج فيه بأن الشوط الأول هذا الدعاء ديالو، الشوط الثاني هذا الدعاء ديالو. أولا تكليف ما لا يطاق، بنادم يدير داك الشيء فيه ثمره والمعنى. ثانيا لم يثبت شيء فيه ولا منه إطلاقا، لا على النبي صلى الله عليه وسلم ولا على الصحابة ولا على التابعين، غير الناس في التاريخ صنعوه وزادوه، وما عندك ما تدير به. علاش ما عندك ما تدير به؟ جوج الأمور عندك تما مهمين. الأمر الأول التوحيد، لأنه سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ثبت عنده في الحديث الصحيح، والأعمال ديال الحج كلها والعمرة فيها هذا المعنى هذا. قال خير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. أحسن شعار ترفعه في الطواف ديالك هو هذا. يليه
يعني منورة الأدعية الخاصة. يعني هذاك اللي كتب الكتاب ودار فيه الأدعية تقول هذه وتقول هذه، ما عارفش انت اش في قلبك. الدعاء اللي في قلبك انت هو اللي خصك دير تما. يعني تسأل الله حاجتك وأن يكفر ذنبك، انت اللي عارف اش بينك وبين مولاك اللي خلقك من حقوق وواجبات، وما فرطت في أيامك ولياليك الخوالي في حق الله وجنب الله، تما كتستغفر مولاك اللي خلقك. وكل خطوة كل قدم كديرها في الطواف إلا وفيها حط لكثير من السيئات ورفع لك بكثير من الدرجات. فلذلك يعني في الحقيقة العبادة الحقيقية أنك تتذلل لله وتتعبد له بلغتك انت، يا دارجا يا شلحايا ما كيهمش. ربي تعالى مطلع عالم بجميع الألسن وبجميع المواجيد وبجميع المعاني وبجميع المقاصد اللي عندك في قلبك. يعني الدعاء ما خصكش اللي يقريه لك حقيقة. قال له في الحديث حولها ندندين، واحد جاي تصنط على النبي صلى الله عليه وسلم في السجود ديالو اش كيقول في الدعاء ما فهم منه والو، عاود تصنط على معاذ ما فهم منه والو. قال له يا رسول الله ما تقول في سجودك؟ إني لا أحسن دندنتك ولا دندنة معاذ. إن تصنط عليهم ما كيسمع غير دندن ما فهم والو من كلامهم. قال له وما تقول أنت؟ النبي صلى الله عليه وسلم سولو قال له أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. قال له النبي صلى الله عليه وسلم حولها ندندين، هذاك الدندن اللي سمعت راه داك الشيء اللي كنقولوا حتى احنا. فهذا فيه دليل على أن الدعاء حر فعلا. الاجتهاد في الدعاء حقيقة يعني كاين أدعية مأثورة كثيرة بصفة عامة في السنة، ولكن راه خير الدعاء هو الدعاء اللي عندك انت فيه الحاجة فعلا. ولهذا فعلا المؤمن يسأل الله من خيري الدنيا والآخرة ليك والأبناء ديالك والأمة سيدنا محمد كلها. ولك أن تقرأ القرآن في الطواف، يمكن لك تبدأ تقرأ كتاب الله سبحانه وتعالى في الطواف إذا كنت تحفظ شيء من القرآن، أو تجيب المصحف أنت غادي وأنت تقرأ، كل ذلك وارد. المهم أنك تذكر الله، تسبح، تمجد الله عز وجل، تحمد الله، توحيد، كل ذلك صالح وصحيح ولا بأس به، بل فيه خير كثير. إذن هذه بصفة عامة الأعمال ديال الطواف من حيث الأدعية. قبل ما توصل الحجر الأسود في كل شوط راك كدوز على 4 ديال القنوت، 4 ديال الزوايا. انطلقنا من الحجر الأسود ثم كنمشيو للزاوية التي تليه والتي تليه والتي تليه، هذيك الثالثة، الزاوية الثالثة قبل الحجر الأسود كتسمى الركن اليماني. كان سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام يستلمها بيده، إذا وصلت لها يمكن لك تمسها بيدك، فهو فعل حسن. اطلب الله سبحانه وتعالى من الخير والأجر ما بين الركن اليماني والحجر الأسود، لأن هذاك الصفحة هذاك الوجه ديال الكعبة اللي بين الركن اليماني والحجر الأسود معناتو راك كتوصل لنهايات الطوفة ديال الشوط. تم الدعاء المشهور هو الآية ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. راه ما كتجي فاش كتكملها انت كتلقى راسك راك وصلت للحجر الأسود. إذن توصل للحجر الأسود كتقول ها 1، ها الشوط الأول ديال الطواف عندي 7، ها 2، ها 3، ها 4، ها 5، ها 6، ها 7، انتهى الطواف اللي هو ركن من أركان العمرة، وفي أعمال الحج كما سيأتي هو ركن من أركان الحج. فإذا كملنا الطواف، لأن دابا هذا مسلسل يعني وحده مره وحده، خصو يتبع بنادم بالترتيب يعني باش يتحفظ بشكل مرتب بإذن الله عز وجل. كملت الطواف إذن بالأشواط ديالو 7 مباشرة كتمشي لمقام إبراهيم. شنو هو مقام إبراهيم؟ واحد القبيبة ديال النحاس راه باينة، ملي تكون طوف غدوز عليها بالتأكيد، إما تدوز موراها ولا قبل منها صافي. يا اما تجيك على يدك اليمين على حساب الموجه ديال البنادم فين داتك، اما تجيك على يدك اليمين ولا تجيك على يدك اليسار. واحد القبه من نحاس يعني تقريبا في الطوله ديال البنادم ولا عاليه عليه شويه، لا عاليه على الطوله ديال البنادم، لان كتبان في وسط الناس من بعد تكون يعني ربما العلو ديالها يكون شي 3 متر وربما اظن، او يعني شي 2 متر ونص، لان كتبان في وسط الناس. قبه صفراء نحاسيه وفيها الزجاج، هذا كيتسمى مقام ابراهيم. هاد المقام مقام ابراهيم اللي تكمل الطواف ديالك سير لعنده ورجع لموراه، يعني خليه بينك وبين الكعبة، خص يكون بينك وبين الكعبة مقام إبراهيم كتشوف فيه بعينك باش تصلي 2 ديال السنة، وبعضهم جعلها واجبة، يعني واحد السنة مؤكدة أو واجبة في بعض الأقوال، تصلي 2 ركعات ديال الطواف كتسمى ركعتا الطواف، يعني راك ختمت الطواف تصلي 2 ركعات ديالك من بعد خلف مقام إبراهيم. إلا لقيت الزحام حداه بعد الاتساع كيمكن لك تمشي حتى للتقاوس ديال الجامع بحال هكذا التقاوس، سير للداخل ولكن في اتجاه ديال مقام إبراهيم. المهم بينك وبين الكعبة مقام إبراهيم، ماشي ضروري بنادم يكون عنده المسطرة يعني جايب النيشان 100%،
ليس واجبا ذلك إطلاقا، ولكن بصفة عامة راك في الاتجاه اللي فيه مقام إبراهيم بينك وبين الكعبة، وتصلي ركعتين حتى نفرضوا كاع لقيت شي نهار سبحان الله شي زحام غريب ماشي عادي، ما تصليش الركعتين تما، سير لأي مكان في البيت، أي زاوية أي قنت في المسجد الحرام وصلي هذيك الركعتين. ملي كتصلي الركعتين تعاود ترجع لاتجاه الحجر الأسود وتستلمه من بعيد بالإشارة، كتسلم عليه يعني بالإشارة من بعيد وتمشي لزمزم. دابا زمزم كان بير من قبل يعني إلى عهد قريب، كان البير وكاين الدروج وسعوا الحرام وسدوه سقفوا المكان، فكاين الآن يعني روبينيات، يعني كاين البزابز او روبينيات ديال الماء ديال زمزم راهما مباده تما كاينين يعني في المحيط ديال الحرم كله فيما مشيت كاينين، اي ما لقيتو تما راه ما هو الا زمزم، ما كاينش شي ماء اخر نهائيا داخل المسجد الحرام من غير زمزم فين ما شربت، فكتشرب من زمزم، تشرب من زمزم وتدعو الله جل وعلا، لانه في الحديث الصحيح زمزم لما شرب له، يعني داك الشيء لا شربت زمزم وطلبته لله تعالى ربي سبحانه وتعالى برحمته وبمشيئته وقدرته كيعطيه لك، فهو نوع من التسبب بالدعاء ونوع من الاستشفاء. كان واحد الدعاء كيديروا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام، لك أن تقوله، لك أن تزيد عليه، لك ما شئت، لكن يعني مزيان هذه العبارة ديال سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام سهلة وخفيفة وجامعة الخير الدنيا والآخرة. فإذا شرب زمزم عليه الصلاة والسلام كان يقول اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ما بقيش شي خير بحال هادشي، اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. فإذا صنع الحاج ذلك انصرف آنئذ مباشرة إلى الركن الثالث وهو السعي بين الصفا والمروة. هذا ركن دابا ماشي غير واجب أو سنة أو مندوب، لا ركن، السعي بين الصفا والمروة. احنا باقيين خدامين في العمرة ماشي في الحج، العمرة. السعي بين الصفا والمروة كاين عندنا جوج الحجرات، وحدة إذا عطيت الظهر ديالك للكعبة وراك في جهة الحجر الأسود، لأن مفروض خصك تكون جهة الحجر الأسود اللي طاف وكمل الطواف ديالو، لأنه كيكمل الطواف مع الحجر الأسود. ومقام إبراهيم تقريبا في نفس الاتجاه تقريبا، يعني شي حاجة ديال الفرق خفيف، خاصة وأن الإنسان صلى خلف مقام إبراهيم واتجه إلى الحجر الأسود وشرب من ماء زمزم، إذا الظهر ديالو ملي كيدور على الكعبة الظهر ديالو راه خلى الجهة ديال الحجر الأسود من ظهره. فهذه اللحظة بالضبط وبهذا الشكل بهذه الوضعية ديالك الصفا تجيك على يمينك والمروة تجيك على يسارك، فإذا كتقبض اتجاه اليمين وكتمشي تدخل في التقوس ديال المسجد. زيد حتى تلقى الصفا والمروة، يعني الصفا والمروة واضحة، هي كتقول لك هاني. علاش؟ لأنه بنادم غادي جاي فيها سعي، فيها حركة قوية، وغتلقى فيها زحام كبير، وفيها جوج طبقات، أرضي سفلي وفيها فوقي. إذا لقيت الزحام شديد جدا لتحت طلع للفوق، وكل ذلك مسعى بإذن الله جل وعلا بإجماع العلماء، اللي سعى لتحت صحيح واللي سعى لفوق صحيح. فإذا كتتجه الاتجاه ديال ديك الحجرة اللي على يمينك هي الصفا، هو جوج كديات، وحده على اليمين قلنا وحده على اليسار، جوج كديات. هذيك اللي على اليمين سميتها الصفا واللي على اليسار سميتها المروة. يقول الحاج أو المعتمر نبدأ بما بدأ الله به. اش معنى هذه نبدأ بما بدأ الله به؟ قالها سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام من اللي بغى يسعى بين الصفا والمروة، أي كيشير الآية في قول الله جل وعلا من سورة البقرة إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. الله تعالى قال إن الصفا والمروة، فإذا كنبدأ بالصفا عاد المروة، نبدأ بما بدأ الله به. يعني كتحاذي الحجرة ديال الصفا يمكن لك تطلع فيها شوية وتستقبلوا القبلة. معنى تستقبلوا القبلة؟ تشوف اتجاه الكعبة وتطلب الله سبحانه وتعالى بالأدعية. من هذه الأدعية اللي كان كيقول سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أنه كان يوحد الله لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وكان يقول أيضا الحمد لله وحده أعز عبده ونصر جنده وهزم الأحزاب وحده. وتهز يديك للسماء وتطلب الله تعالى من خيري الدنيا والآخرة على السجية ديالك وعلى الرغبة ديالك، وتنزل مباشرة ديك الساعة مع الاتجاه ديال الناس، لأنه السعي بين الصفا والمروة دايرين له جوج طرقان كما نقولوا دوبل فوا، وحده كتدي وحده كتجيب، فراه ما يمكنلكش تمشي مع اللي كتجيب لأنه الناس غيردوا. فإذا بشكل طبيعي تلقى راسك الموجة دفعك في الاتجاه اللي كتدي وهي اللي جايه على يمينك، في تمشي على يمينك لجهة الحيط، فإذا أنت غادي لاتجاه المروة. أنت غادي وتذكر الله تعالى بالتوحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأيضا يعني بالأدعية، الأدعية أنت حر في الأدعية، اذكر الله، قرأ القرآن، يعني بحال داك الشكل ديال الطواف، أدعية حرة
كتوصل واحد المكان فيه واحد البوله ديال النيلو خضراء كبيره شاده من راس التقويسه حتى راس التقويسه، يسميوه العلم الاخضر. وفي الارض ايضا دايرين له علامه ديال الرخام، بلا راك وصلت واحد المنطقه اللي خصك تجري فيها، يعني واحد المسافه بضعه امتار تشد فيها شده على قدر طاقتك وعلى حاله وضع الزحام. يعني يمكن تلقى بنادم خفيف تجري شويه، وكاين الناس كيجريو تجري مع الناس. لقيت الزحام شديد يعني كدير عاود ديك الحركه ديال كانك تجري، كانك تشد شدا حتى توصل عاود ديك البوله الخضراء ديال النيل اخرى ثانيه توقف. ما كنخصش توقف، ولكن كنقصد يعني تقطع داك الجري وتسعى وتبقى غادي عاود بشكل عادي وانت غادي وانت كتذكر الله تعالى. هاجر ام اسماعيل هكذا كانت كدير، يعني هذه السنه اللي خلاها لنا الله تعالى باش كان نحييو هذيك السنه ديال سيدنا ابراهيم وام اسماعيل هاجر عليهم الصلاه والسلام اجمعين. لما كان الولد ديالها في الصحن ديال المسجد الحرام، يعني اسماعيل كي يدحس برجليه بالعطش، هي كتجري بين دوك جوج جبال، كتطلع للصفا هي الاولى وتطل تشوف بين الجبال وفي البيطاح والوديان واش جاي شي حد اللي يعطيها الماء لولدها، ما تلقاش تعاود تهبط، يعني كتشوف ديك الحجره الاخرى هي اللي قريبه ليها اللي هي المروه، تهبط وتبقى غادي توصل ديك الموضع تجري عاود تشد شدا تجري حتى باش كتلقى القوه باش تطلع عاود في الحجره الاخرى وتطلع وتشوف ما كتلقى والو وتعاود ترجع، وهكذا حتى اذن الله بالفرج فانفجرت عين زمزم بين قدمي اسماعيل عليه السلام اللي باقيه الى الان المسلمين كيشربوا منها لا ينضب ماؤها ابدا، شفاء وغذاء ايضا كما ثبت ايضا في الحديث، يعني مغذيه سبحان الله فيها معادن مغذيه. وفعلا يعني داك الشيء غريب ديال الماء اللي كيخرج فيها سبحان الله العظيم. انا شفت الدراسه ديالها الجيولوجيه في جامعه القرى في مكه عند الاساتذه الجيولوجيين مبينينها كيفاش داك المخروط ديالها داير وشي عيون فيها سبحان الله بحال القوادس، نيشان ماشي شي عيون صغار، فيها العيون الصغار ولكن فيها واحد جوج ديال العيون سبحان الله بحال القوادس. وكيقولوا هما هذوك الاساتذه بانه ملي كيكون موسم الحج كتجهد، يعني سبحان الله يعني شيء غريب جدا، يعني المسجد الحرام لا ينقطع عنه الناس 24 ساعه 24 ساعه على طيله السنه بنادم فيه، ما كاينش شي لحظه ولا شي ثانيه اللي تقول غادي تجي وتلقى الطواف، ما كاينش شيء بالليل ولا بالنهار اللي يجيك الخيال، ولكن الحج داك الشيء كيكون يعني كبير بزاف، فكتولي سبحان الله هذيك العيون كتكب الماء بواحد الشكل اضعاف مضاعفه. وهذا فعلا من معجزات الرحمن نؤمن به، نحن مسلمون مؤمنون نؤمن به لأنه هذيك ماء ربانية روحانية لا شك في ذلك. فالإنسان إذن هو في المسعى، احنا ذكرنا القصة ديال أم هاجر، هذا السبب علاش كاين هذا المسعى. فإذا كيدير الشوط الأول ذهاب، الشوط الثاني إياب. الآن كنتكلم عن الحساب، عندنا 7 من الصفا إلى المروة كتقولها 1، العودة يعني الرجوع من المروة للصفا ها 2. فإذا بهذا الحساب 2 3 4 5 6 7 7 المفروض تجيبك في المروة، يعني ما جابتكش في المروة راك غلط في الحساب، راك إما زايد ولا ناقص. والحمد لله هذا الشيء يعني ما كيوقعش يعني كثير، علاش؟ لأنه الناس عادة كيحجوا جماعات يعني كنمارسوا الشعائر، يعني 5 6 7 ديال الناس باش كيتعاونوا في الضبط. يمكن واحد ينسى وجوج ينسى، ولكن 5 6 7 الناس ما كينساوش باذن الله جل وعلا. فاذا كنتعاونوا في هذا الامر هذا، تمشيوا بالجماعه ما يمشيش الانسان بوحده فقط. فلما كيكمل السعي ديالو بين الصفا والمروه ويصدق يعني انهى اشواطه عند المروه، هذه اللحظه هذه كيخرج من واحد الباب، راه كاين 3 البيبان على الاقل تما، واحد في الوسط وجوج، واحد على اليمين وواحد على الشمال، كيخرج في واحد الكديه لبرا خارج المسجد، غيلقى الحلاقه كيحسنوا الرجل يحلق الراس ديالو الا هو داير الحج، يعني تابعوا الحج وحنا غاديين للحج باذن الله عز وجل، لان حنا كنتكلموا الان في الاصل العمره اللي غاديه للحج في التمتع. من الاحسن ما يحلقش الراس ديالو، بمعنى ما يكرطوش، غير يخفوا، يعني فقط يقصر الشعر ديالو، لان مازال يحتاج لشعره باش يعاود يكرطو في الحج باش يدير الحلق. وإلا حلقوا لا بأس به، ماشي مشكل، لأن كلهم كاينين في السنة، غير مزيان يدير الإنسان هذه وهذه باش يستافد من الأمرين معا. قاله بعض العلماء وهو كلام حسن. أما بالنسبة للمرأة فإنما عليها التقصير، طبعا ما كتحلقش الراس ديالها، ما كتكررش شيء من مرض الراس ديالها لا قدر الله، ولكن تقصر منه، قال العلماء كما هو في الحديث قيد أنملة، يعني بحال هاد الطريف ديال الصبع ديالنا، الراس ديال الصبع، يعني شوية، إنما حتى تمشي للفندق ماشي تما. يعني بعض العيالات مع الاسف تلاحظوا بعض الظواهر المشيه هذيك كيبداو يعريو تما بالضفاير ديالهم ويقطعوا، لا ابدا، المراه الشعر ديالها عوره، تمشي للفندق ديالها والزوج ديالها ولا ولدها ولا صاحبتها ولا اختها تقطع لها قيد انمله وانتهى الامر. اذا بحلق الراس او بتقصيره بالنسبه للرجل على وزان ما هو مشروع للرجل، وبالنسبه للمراه على وزان ما هو مشروع للمراه، كما بينت وفصلت قبل قليل، يكون الانسان رجلا او امراه قد تحلل من أعمال العمرة، يعني راه تسالت العمرة واللي داير التمتع راه ولا حر ديال راسو،
صافي. الرجل كيمشي يحيد دوك الفاط ويتحمم مع راسه وينظف الجسم ديالو ويلبس اللباس ديالو الطبيعي صافي. والمرأة كذلك. ويجوز آنئذ كل شيء للرجل والمرأة حتى الجماع، لأنه معروف بأنه من الأعمال التي لا تجوز للحاج والحاجة الجماع. لا، في اللحظة ديال الإحلال التحلل ما بين العمرة والحج، ما بين العمرة والحج، يعني ديك الأيام اللي عندك قبل 8 ديال الحجة اللي كلها راحة، كنقصد راحة من تكاليف ديال الإحرام، وإلا راه كاين الخدمة أخرى، كاين الصلوات الخمس، كاين العبادة بصفة عامة، كاين طواف التطوع، فكل ذلك ما معاه شي قيود أخرى. فمثلا يعني المحرم ما خصوش يقلم من الاظافر ديالو، ديك الساعه يقلم من الاظافر ديالو، ما خصوش يحسن شعره، يمكن له يحسن شعره، ما خصوش يدير الريحه يتعطر رجل او امراه، ديك الساعه يمكن له يدير الريحه. طبعا المراه ما عندهاش الحق دير الريحه اللي تخرج بها الزنقه. ما خصوش يقتل الحشرات من الجسم ديالو كالقمل او البرغوث او شيء، ديك الساعه يمكن له يقتل هذوك الحشرات، يلقي التفات اي الوسخ، يعني فهو اذا في حل من امره، بحال راه هنا تقريبا ما عندوش مشكل. إذن العمل اللي عندك في هذه الأيام هذه ديال الراحة أو ديال التمتع، لأن هذا هو التمتع، هذه المتعة ديال الراحة والاسترواح من تكاليف الإحرام. الخدمة اللي عندك هي الصلوات الخمس. بنادم يكون كيس فطين ما يضيعش الصلوات الخمس في المسجد الحرام، رجال ونساء. أنا شحال من واحد كيسمعوا كيقولوا دي مكة كلها حرام والجامع اللي صليت فيه لا، ماشي صحيح. المسجد الحرام وحده له صفة التضاعف والمضاعفة في الأجر، يعني هذيك 100,000 صلاة راه ما كاينه الا المسجد الحرام. اذا صليت في جامع اخر في مكه راه ما عندك الصلاه بحال صليتها في مكناس كيف. لكن الصلاه اذا صليتها في المسجد الحرام مع الجماعه ديال المسجد الحرام. علاش كنقول مع الجماعه ديال المسجد الحرام؟ لان بعض الاحيان كتلقى الجامع عامر، بعض الاحيان لسبب من الاسباب كيجي الانسان متاخر صافي كيلقى البيبان تسدوا، ماشي تسدوا ولكن تسدوا بنادم. فاذا كتلقى الصفوف في الزنقه وفي الساحات العموميه وقدام الحوانت، شد الصف مع الناس ان شاء الله حتى في ديك اللحظه واخا راك خارج السور ديال المسجد فلك اجر من صلى داخل المسجد. اللهم الا بنادم يعني عجبو يصلي على برا بالعكز، الجامع خاوي وهو جالس على برا، هذاك لا اخر وهو لا يصح فعلا. لكن مادام ان الموضع عمر فين ما جا الصف راك في الحرام وراك في الجماعه ديال المسجد الحرام ان شاء الله الرحمن الرحيم، وراه ب100,000 صلاه باذن الله. انا اذن كنبقاو اذن على هذه الوضعيه حتى 8 ديال الحجه. الليله ديال غدا 8 ديال الحجه راه كيخبروكم الوكاله ديال الحج والوزاره، الناس اللي مسؤولين كيقول لكم اذا غدا تهيئوا راسكم للحج. دابا عاد غادي يبدا الحج، يعني هادشي كله اللي درنا عمره مقدمه ديال الحج، الان غادي يبداو الحج. الانسان الرجال والنساء بحال عاود يديروا عمليه ديال الاغتسال والتطهر وينظف الانسان الجسم ديالو تهيئا لاعمال الحج. سنه باش يتنظف الانسان ومحتاج يتنظف فعلا، لان اعمال الحج فيها خدمه، كاين الشمس، كاين العرق، كاين الخدمه، كاين الغبار، فالانسان كيهيئ البدن ديالو من البدايه كانها نوع من الحكمه، ولكن السنه هكا دايره. بعد صلاه الفجر ديال 8 ديال الحجه كتصلي الفجر في المسجد الحرام مع الناس، من بعد الصلاه ديال الفجر راه غادي يهزوكم في الكيران باش يديوكم لمينن، يعني في ذاك الصباح ديال 8 ديال الحجه تلبي بالحج، غادي تدخل بالاحرام ديال الحج، غادي تحيد عاود الملابس ديالك بالنسبه للرجال، الجلال والقناضر يعني المخيط والمحيط، وتلبس عاود دوك الفط اللي كانوا عندكم من قبل، الرداء على كتفيك ونصفك الاعلى، والمئزر او الازار على نصفك الادنى، وتشد بالمنطقه وتقول آنئذ لبيك اللهم حجة. هذه ماشي العمره، هذا الحج، وهذا الركن الاول من اركان الحج. يعني هذه النية اللي كتعبر عنها بهذه التلبية هي الركن الأول من أركان الحج. كملنا العمرة، الركن الأول من أركان الحج لبيك اللهم حجة. اللي غادي يحج على شي واحد بالنيابة، باه مو خوه أو أي واحد اللي مكلفه أو هو يعني من راسه بغى يحج عليه، كيسميه يقول لبيك اللهم عن والدتي، يمكن له يقول تسميتها إن شاء إلا بغى، لبيك اللهم عن أخي فلان، لبيك اللهم عن والدي فلان، لبيك اللهم عن أخي أو أختي أو عمي أو جدي أو جدتي فلانة، وتسمي وتبدأ بالتلبية عود بعد ذلك العادية مباشرة، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. من شرط النيابة أن الإنسان يكون الحجة ديال راسه، لا يجوز أن الإنسان مع عمره ما حج وغادي يحج دابا بالنيابة على شي واحد الصحابي لبى حدا النبي صلى الله عليه وسلم بالحج وقال لبيك اللهم عن شبرمه، هو النبي صلى الله عليه وسلم قال له من شبرمه؟ قال له أخي، يعني كينوب عليه، قال له هل حججت عن نفسك؟ قال له لا، قال له حج عن نفسك أولا ثم حج عن شبرمه.
حج على راسك دابا هذا العام، وعام اخر ان شاء الله او بعده حسب التيسير حج على اخوك او على ابوك او على امك. لكن اذا كان قد سبق لك حج فعلا لذاتك يمكن لك تحج على اللي بغيت بالنيابه. وقلنا الشرط في ذلك الاهلال بتسميه النيابه، لبيك اللهم عن والدتي فلانه، وتنطلق. وإلا على راسك كتقول غير لبيك اللهم حجه، راه غادي على راسك، لانه ربي تعالى عرف شنو في نيتك، وهذه السنه ديال الصيغه. فإذا من بعد مباشرة راه إما أنكم كتركبوا أو الكيران واجدين، أو مهم راك في سياق السفر كتسافروا لميناء بضع كيلومترات، ماشي بعيد الحال ولكن شي حاجة بضع كيلومترات إلى ميناء، ياخذوكم بالحافلات، أنت غادي في الحافلة رجال ونساء، لبيك اللهم لبيك لبيك لا، تبدأ التلبية من جديد. ديك التلبية اللي قطعناها بالدخول إلى مكة نبدأها بالخروج من مكة، احنا خارجين من مكة وغادين عند مولانا الكريم سبحانه اللي نادانا إلى ميناء وإلى عرفات وإلى مزدلفة، احنا غادين عنده سبحانه وتعالى بالتلبية، أي نستجيب ونؤدي هذا التعبير النبوي اللي فيه نوع من الطاعة والعبادة والأدب. لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. تتوصل ميناء، وملي توصل ميناء ما تقطعش التلبية، إنما راه يمكن لك ترتاح باش تنزل، ترتاح يعني الراحة مفتوحة ومحيت تعيا سكت. ولكن ملي تلقى عود جد استأنف التلبية غادي تلاحظوا واحد الملاحظة عند الناس في ميناء ما كيلبيوش. هذا من السنة التي تركها الناس، قليل تسمع شي 3-4 الناس كيبداو يلبيو في وسط ميناء، لا خص التلبية تكون في ميناء. هذاك النهار ديال 8 كله تلبية لا تنقطع التلبية، وتبقى التلبية حتى العرفة، وتبقى التلبية حتى المزدلفة، ما تنقطع التلبية حتى النهار 10 ذي الحجة ملي كترجع لميناء باش ترمي جمرة العقبة ديال نهار العيد، تما كتقطع التلبية. أما ما قبل رمي جمرة العقبة كله تلبية، لبي وارتاح بالليل وبالنهار سواء. إذن هذا الوقت كله تلبية. انت في ميناء الآن غيحطوكم في الخيام، لأن ميناء فيها غير الخيام، يحطوكم في الخيام. الأعمال الأساسية عندك في ميناء هذا نهار 8 الفجر اللي هو الصبح راك صليته في مكة، باقي قدامك الظهر والعصر والمغرب والعشاء كلهم غادي تصليهم في ميناء. يمكن لك تصلي في الخيمة ديالك، ولكن كاين واحد الجامع تما مهم مزيان تمشي تصلي فيه، سميتو مسجد الخيف، راه باين جامع متوسط الحجم وفيه 4 ديال الصمعات على الطريقه ديال المشارقه كيديروا المآذين كتار. هو كاين في اتجاه ديال الجمرات، في الجهه فاش كيرجموا ديك الجمرات في ذاك الاتجاه، راه يبان يعني لانه الجامع ما خفي شيء دونه الخيام ما كيغطيو شيء الجامع، والصوامع باينه، المآذين طويله. اذا سير للجامع مزيان تشوف هذا الجامع هذا فيه سير. اش من سر في هذا الجامع هذا؟ النبي صلى الله عليه وسلم قال في الحديث الصحيح على مسجد الخيف صلى فيه 70 نبيا. هذا جامع مبارك، يعني 70 نبيا من الأنبياء السابقين، وأغلبهم قطعا من بني إسرائيل، لأنهم اللي كان عندهم الأنبياء كتار من بني إسرائيل، يعني الأنبياء سيدنا داود، سيدنا موسى، سيدنا عيسى، يعني أنبياء بني إسرائيل معروفين، يعني يحيى، زكريا، كلهم هذوك يتسمون ممن علمنا اسمهم أو لم نعلم اسمائهم. وهذه العبارة ديال 70 في العربية يعني أحيانا كتدل على العدد من 1 حتى 70، وأحيانا كتدل على الكثرة، فقد يراد بهذا الحديث الكثرة، يعني 70 نبيا ربما يكون حتى 300 ماشي غير 70، ولكن قال 70 للتكثير. فمزيان المسلم يعني على حسب الطاقة ديالو يصلي في هذا المسجد هذيك الصلوات ال4 اللي باقية، لأن الخمسة اللي هي الفجر صلى في مكة بعدها، فإن لم يستطيع ما كاين باس يصلي في الخيمة ديالو، لا بأس بذلك. لكن من الأشياء اللي مهمة الآن هذه من باب يعني النصيحة والمعرفة، إذا عرفها بنادم حسن، ما عرفهاش راه ما كاين باس، يعني ماشي شي حاجة اللي ضروري يديرها، ولكن مزيان غادي تمشي تشوف الجمرات كيفاش دايرين، يعني داك الموضوع اللي كترجم فيهم سير شوفوا. ما كاين رجيم في 8 لا ما كاينش، ولكن تما غادي يكون في نهار 10 رميت جمرة العقبة، ونهار 11 12 13 أيام التشريق الثلاثة تما غادي يكون. وهذيك أيام التشريق وخاصة نهار 10 كاين زحام شديد، فباش تعرف كي دايره الجغرافية ديال البيئة والوضعية ديال الجمرات سير شوفها في ذاك نهار 8 ما عندك ما دير، ما عندك شغل، سير شوفها خاوية ما كاين حد فعلا، تلقى 3-4 الناس كيتساراو كيشوفوا، سير شوفها. فشنو هي بحال شي جفنة، واحد الحوض الأول وحده واحد الحوض ثاني وحده حوض ثالث، هما 3 ديال الحفاري، وفي وسط الحفره مفرغه بالبطون بالسيمه مفرغه، يعني بحال شي جفنه كبيره في وسطها واحد ساريه، واحد العمود الحجر مبني بالحجر، ساريه طويله عاليه، ولذلك طولوها باش داروا لها السفلي ديالها وداروا لها فوقي، يعني واحد القنطره من الفوق كيطلع الانسان عاود كيطل من الفوق فكيلقى حوض
بانينو من الفوق الى رميت الحجره تما كتهبط حتى الحوض التحتاني، باش لما كيكون الزحام شي كيرجم لتحت شي كيطلع يرجم لفوق باش كيسهلوا على الناس، وهو شيء حسن فعلا. اذا عندك الاولى اللي على مسجد الخيف، الا حسبنا بهذا الشكل هكذا راك دابا في مينن ومسجد الخيف ها هو وحدك، يعني الاولى اللي على مسجد الخيف، والثانيه اللي هي الوسطانيه، والثالثه اللي هي لجهه مكه، هذاك الاتجاه ديال مكه هي اللي كتسمى جمره العقبه، وهي اللي غادي ترجمها نهار العيد نهار 10. نهار 10 كترجموا غير وحده، هذيك الطرفانيه بمره لجهه مكه، كتعطي الظهر ديالك لمسجد الخيف وتخلي الاولى لا، وتخلي الثانيه لا، وتخلي الثالثه هي اللي عندك بها الغرض نهار العيد، الاخرين حتى نهار 11 و12 و13 بالنسبه اللي بغى يزيد 13. اذا كتعرف البيئه وتعرف الموضع كيفاش غادي دير، فهذه مجرد معرفه ما ترجم والو دابا. هذا راه نهار 8 غدا سميتو تسعود هو الوقوف بعرفه. الوقوف بعرفه ركن من اركان الحج، وفي الحديث الحج عرفه. علاش قال الحج عرفه؟ كيقول لك ودي ما عنده وقت الا فلت لك مشى، ما فيه شيء اتساع، لان الطواف عندك الشهر كامل، طواف الإفاضة يعني مزيان يكون نهار 10، وإلا ما درتوش نهار 10 لا بأس بذلك، ما فيه لا فدية ولا وقت أخره. عندك شهر كامل كل ذي الحجة يمكن لك دير طواف الإفاضة، ولما دير طواف الإفاضة عندك السعي بين الصفا والمروة، فإذا عندك الوقت، الأركان كلها عندك الوقت ما عدا النية اللي خصها تكون لهيه في الميقات. وعرفة عندك نهار 9، لا قدر الله اللي فلت له نهار 9 ضاع له الحج ديالو. والحمد لله يعني الانسان عاده راه كيكون مع الجماعه ما غادي شيء، ان بعض الناس كيكون فيهم شويه ديال يعني الفضول، خاصه يعني بنادم ما قاريش كيمشي بدا يتسرى بوحده ولا شي حاجه يتوضر كيصدق لاقي راسو في مكه، ونهار 9 مشى له الحج. نهار 9 خصو يجيبك في عرفه، وخاصه النصف الاخر من النهار، يعني من العصر حتى المغرب خاص تغرب عليك الشمس ديال نهار 9 في الوطيه ديال عرفه. اذا مشي غربت عليك الشمس نهار 9 في شي موضع اخر اللي ماشي هو عرفه، الحج العام الجاي. ولذلك قال الحج عرفه، بحال كيقول لك ردوا البال لعرفه. ولهذا ايضا يعني ذكرت بانه الانسان ملي كيصبح النهار ديال 9 راه كتجي يعني الجهه اللي مسؤوله عليكم كتعزكم بالحافلات، راه الامور منظمه، كتركبوا وتنطلقوا لعرفه. كتكون صليت الفجر الصبح والفجر، يعني الفجر الصلاه الاولى الفريضه الاولى بنافلتها كتكون صليتها في مينن نهار 9 في مينن، ومع يعني بدايه النهار راه كيهزوكم باش تمشيوا لعرفه. اذا كيبقى قدامك في عرفه الظهر والعصر، المغرب والعشاء ما غتصليهم شيء في عرفه، عندك غير الظهر والعصر. كاين واحد المسجد تما في الحدود ديال عرفه، يعني شد على عرفه نيشان. لان شنو هي عرفه؟ هي واحد البطحه، واحد الوطيه كبيره تنتهي بجبال، من بينها هذاك الجبل اللي كيتسمى جبل الرحمه، فيه واحد الصخره كبيره طايحه في الارض، تما وقف النبي صلى الله عليه وسلم نهار عرفه حدا هذيك الحجره كتسمى يعني الصخره، والجبل كيتسمى جبل الرحمه. قلت إذن هذه الوطية تنتهي بمسجد سميتو مسجد نامرة، مسجد نامرة، راه الإمام تما كيصلي الظهر والعصر جمعا وقصرا، ركعتين في ركعتين، كيقصر الصلاة وبالجمع، وكيخطب واحد الخطبة. فبالنسبة اللي يقدر يوصل تما يصلي مع الإمام شيء حسن، ويسمع الخطبة ديال الإمام، ما قدر شيء لتعب في بدنه أو لمرض لا قدر الله أو لأي علة من العلال، واخا يكون غير التعب يجلس في الخيمه ديالو ويصلي الظهر والعصر تما جمعا وقصرا بلا خطبه بلا حتى شي حاجه، ولا باس بذلك. لكن اللي قادر وما عنده شيء مسؤوليات كثيره، ما متبعش معاه شي يعني واحد العدد الناس او مسؤول بعيالات او كذا الى اخره، يعني وهو بوحده مزيان يمشي تما. او اذا كانت امراه قويه يعني يمكن لها تمشي، راه كاين المحل ديال النساء ويصليوا كاملين في مسجد نميره اذا استطاعوا لذلك سبيلا. جمع تقديم طبعا، لانه كيصليوا في الوقت ديال الظهر، كيصليوا معاه العصر، جمع تقديم. نعم. فإذا حصل ذلك التجأ للخيمة ديالك، ما تجلسوا شيء في الشمس، خاصة إذا كان النهار مشمس، لأنك راك محتاج لصحتك، مازال عندك الخدمة في نهار عرفة نص نهار التالي، وغادي تحتاج الخدمة في مزدلفة، ومازال تحتاج الخدمة في مينن في رمي جمرة العقبة، ومازال باقي خدمة، مازال طواف الإفاضة، مازال كل شيء. ولذلك بنادم ما يبقاش يعني يغامر بالشمس، الشمس ديالهم صعيبة حارة سبحان الله العظيم. فلذلك بنادم يحتاط على الصحه ديالو، والكمال على الله ربي تعالى هو اللي كيحفظ، انما الانسان يدير عاود الاسباب ديال الصحه وما يكونش متهور، فيمشي للخيمه ديالو يستريح.
والخيام عاده كيديروا مكيفه يعني فيهم كليماتيزور مزيانين الحمد لله، فاذا كيجلس في الخيمه ديالو حتى لديك الوقت يعني كيبرد الحال شويه وتولي الشمس رطبه، يعني الوقت اللي كيسميوه الاصيل يمكن له يخرج، يمكن له يجلس في الخيمه يدير يعني الوقفه ديال عرفه، يمكن له في الخيمه يمكن له يخرج الا قدر يخرج يعني، والشمس ديك الساعه ما كضرش به ديال عز وجل. بغى يمشي لذاك المكان اللي وقف فيه النبي صلى الله عليه وسلم او يقرب له مزيان، انما راه كيكون فيه الزحام شديد جدا، الزحام ما يدخلوش بنادم. كاين الشجر هذا شي شجرات يعني هما قلال ولكن موجودين في كل موضع، يمكن الانسان يوقف تحت واحد الشجره ويستقبل القبله ويهز يديه على طريقه الابتهال، لان كاين الدعاء وكاين الابتهال. الدعاء أن ترفع يديك حذو من كيبيك هكذا، والابتهال أن تمدهما، هذا في الحديث الصحيح. المسألة أن ترفع يديك حذو من كيبيك، والابتهال أن تمدهما، والاستغفار أن تشير بأصبع واحدة. فإذا النبي صلى الله عليه وسلم في هذا النهار دعا ربه مبتهلا، أي رفع يديه بل مدهما مدا عليه الصلاة والسلام، وكان راكبا على ناقته، كان راكب على الناقة ديالو وهز يديه وشد الجم ديال الناقة بواحد اليد، وهو يدعو ربه مستغرق في الدعاء حتى سقط زمام أو لجام الناقة من يده. ذاك الجام ديال الناقة طاح من يده، من اللي طاح خلى واحد اليد مزوزة وديك اليد الأخرى هبطها، شد الجام ديال الناقة وعاد هز يديه. هذا دل على الحرص ديال النبي صلى الله عليه وسلم على الدعاء وعلى رفع يديه ومدهما مدا، وهو يسأل الله جل وعلا من فضله وكرمه عشية عرفة. هذاك الجبل اللي تما كيتزاحموا عليه الناس يطلعوا، النبي صلى الله عليه وسلم عمره ما طلع على هذاك الجبل، غير كيتزاحموا عليه الناس ويموتوا فيه، لا اقل ولا اكثر، ما عنده حتى شي قيمه هذاك طلوع للجبل. النبي صلى الله عليه وسلم وقف ماشي على رجليه، على الجمل، والجمل ما كيطلعش على الجبل، الى جانب الصخره يعني من بكري يعلم الله اش من سنه باش تكون طاحت من راس الجبل، تكركبت كما معروف عفوا من التعريه وهبطت لتحت، واحد الصخره ضخمه حداها وقف النبي صلى الله عليه وسلم. فالانسان يجي للطرف ديال المكان في ظل ويوقف، ولكن قلت توجه للقبله. القبله فين جايه؟ في عرفه، جايه في اتجاه الغروب، لانه ديرها الكعبه. ما ديروش الميزان ديال المغرب، ديما احنا القبله عندنا في الشرق، لا تما راك وصلت للكعبه وفتها ليه، اذا راه عرفه من الكعبه ليه. دابا الانسان اللي راه في عرفه راه وصل دابا باتجاه من المغرب، يعني راه وصل للكعبه وفات الكعبه للجهه الاخرى لاتجاه المشرق، فاذا فات الكعبه لاتجاه المشرق القبله غتولي عندك في المغرب. فهذا هو اللي وقع، لا في منى ولا في مزدلفه ولا في عرفه، القبله في اتجاه الغروب. يعني تقدر يعني بنادم تما ما عرف شيء في القبله كذا الى اخره، يمكن لك تسول سهل بسيط جدا. مسجد نميره راه قدامك باين الهندسه ديالو الاتجاه ديالو للغروب، فتشد غير الاتجاه ديال مسجد نميره، واخا يقدر يكون بعيد عليك كاع، راه من بعد كيبان لك الاتجاه ديالو. فباختصار اذا كتشد الاتجاه، الناس راه عارفين الاتجاه ديالهم للغروب اي القبله، باذن الله ما غاديش تغلط، غير تشوف الاتجاه ديال الناس كيفاش دايرين ودير بحالهم. فتتجهون نحو القبله وتسال الله من فضل الدنيا وفضل الاخره وحاجاتك جميعا حتى تغرب الشمس، تشوف الشمس بعينك راها كتنزل حتى تذوب بتاتا، يعني الوقت ديال المغرب ديال صلاة المغرب تما كتنتهي الوقفه ديال عرفه. ومعروف بانه ثبتت الاحاديث الصحيحه بان الله جل وعلا يغفر الذنوب جميعا لاهل عرفه، يعني كيقول الملائكه اشهدكم يا ملائكتي باني قد غفرت لهم. اي واحد طلب شي حاجه في عرفه ربي تعالى كيعطيها له، وقد ثبت هذا في احاديث كما ذكرت كثيرا. من بعد ما كتكمل الوقفه ديال عرفه مباشره ترجع للكار ديالك والجماعه ديالك، ولذلك من الاحسن ما تبعدش بعيد بزاف على الخيمه ديالك، لان الناس راه كيتجلاو واخا قاري، لانه مكان متشابه بحال هذه الخيمه بحال هذا الكار، يعني راه كيوقع مشكل. وبنادم الا ما عندوش القدره باش يمشي على رجليه والصحه عيانه ما خصوش يغامر، مازال بعد اللي باقي صحيح حتى لا هرب الكار سير على رجليك. من المعقول لانه مزدلفه قريبه، ولكن الناس كيمشيو على رجليهم كيروحوا، كاين الطريق واحد لا بيست دايرين لها الضواء وبروجيكتورات كبار، والشباب غاديين فيه على رجليهم، يعني واحد ما يكملش شي ساعه المكان حتى يوصل، ربما اقل من ساعه 45 دقيقه 40 دقيقه يوصلوا مزدلفه، وبالليل يعني ما كاين لا شمس لا والو. لكن الانسان اللي ما يقدرش يمشي على رجليه يعني ما يغامرش نهائيا، يبقى قريب من الكار ديالو في الوقفه، ما يبعدش بزاف باش يعرف غير يكمل يعرفها الجماعه كاينه، لان من بعد المغرب مباشره كتقلع الحركه ديال الدفع الى مزدلفه، كيروحوا الناس لمزدلفه، تركب مع الجماعه ديالك وتمشي لمزدلفه. هي حتى هي واحد الوطيه بطحاء بين جبلين كتباتوا فيها، راك ما مصليش المغرب، لان المغرب ودنات عليك في عرفه ما مصليهاش، وما خصكش تصلي في عرفه، لان السنه ان النبي صلى الله عليه وسلم اخرها، دار جمعه تاخير تقريبا ما غادي توصل مزدلفه مع الزحام والكيران كيمشيو غير بالخطوه يمشي شويه وقف، لان كار حدا كار ما كيوصلوا الناس حتى كدوز العشاء، غير توصل مزدلفه هذيك الوطيه غادي تنزل وتصلي المغرب والعشاء جمع تاخير،
المغرب والعشاء. كاين تما واحد المسجد بعيد المشعر الحرام، لكن يعني باش ما يتلفش بنادم هكذا يصلي مع الجماعه ديالو، يديروا جماعات وصليوا المغرب والعشاء جمع تاخير. تما اشنو باقي الخدمه؟ النعاس. بنادم مزيان ينعس بكري لان غدا كاينه الخدمه، ومزيان تفيق بكري لان كاين الوقفه ديال المشعر الحرام في الفجر. فاذا الانسان ينعس في هذيك الوطيه تما، يمكن له ينعس الكار ديالو، يمكن له ينعس في الوطيه، لا باس بذلك كله. والصباح كينوض يصلي النافله ديال الفجر ويصلي الفريضه ويشد اتجاه طبعا القبله، راه صلى اتجاه القبله. وراه كاين واحد الجامع تما مسجد للمشعر الحرام اللي تذكر في القرآن الكريم، لأنه المشعر الحرام كانت عبارة عن كدية وقف فيها النبي صلى الله عليه وسلم، كتوقف في الاتجاه ديالها، واخا توقف في الكار ديالك في وسطو وانت جالس، وترفع عاود يديك بحال داكشي اللي درت في عرفة. كاين واحد الدعاء، يعني كاين لحظة ديال الدعاء، طلب الله تعالى من خيري الدنيا والآخرة في المشعر الحرام. فإذا هذا الوقفة في المشعر الحرام مهمة. إذا كان شي واحد مريض لا قدر الله عيان كذا يمكن له يمشي من الليل، والنساء وكذا. ولكن عادة الإنسان يعني كنقول يعني في الحقيقة اللي مريض ولا شي حاجة، ما عادة الإنسان ما عنده فينا يمشي لمينان، بحال مينان بحال تما، يعني وطيا. مع ذلك كان شي حالة اضطرارية فعلا اللي محتاج يمشي لمكة لا قدر الله مستشفى أو كذا، راه لا بأس، يمكن له ما يبات شي الليلة تما. ولكن إذا ما عنده حتى شي عذر في الحقيقة خصو يبات تما، لأن المبيت تما يعني أقل ما يتقال فيه أنه سنة مؤكدة، وبعضهم قال هو واجب، وهذا هو الراجح فعلا، خصو يبات تما. فالصباح يقبض الطريق إذن مع الناس المينن، كنرجعوا للموضوع اللي كنا فيه في نهار 8 ديال الحجة، مينن اللي فيه الرجيم. أول خدمة عندنا كنوصلوا لمينن مع الضحى. أول خدمة عندنا رمي جمرات العقبة. هذا رمي جمرات العقبة اللي قلنا هي الثالثة في اتجاه، إذا كنت مسجد الخيف الأولى كتخليها، الثانية كتخليها، الثالثة في اتجاه القبلة، أي في اتجاه الكعبة، اتجاه الغروب، اتجاه الكعبة. الثالثة كترميها ب7 ديال الحصيات، يعني قد الحمصة، كل حجرة قد الحمصة أو قد الفولة، بين الحمصة وبين الفولة، يعني واحد الحجيرة متوسطة صغيرة يعني كالحدث. فكترمي 7 في هذاك الحوض. الشكل ديال الرمي كدير مكة على يسرك ومسجد الخيف على يمنك، لأنه دابا هي حوض يمكن لك ترميها من أي جهة. أحسن الجهات اللي هي يعني السنة ديال النبي صلى الله عليه وسلم أنك تكون بالشكل اللي القبلة على يسرك ومسجد الخيف على يمنك. فما كاينش شي وضعيه اخرى اللي تكون يعني فيها نفس الاوصاف وراك في نفس المكان، لان اما تمشي للجهه الاخرى غيولي مسجد الخيف على ظهرك، ما خصوش يجي على ظهرك، لا يجي على يمينك، او يجي مسجد الخيف قدامك، لا ما يجيش قدامك، خصو يجي على يمينك، والكعبه على يسرك. الكعبه هي القبله، هي الغروب على يسرك. اذا راك ترميها كلها 1 2 3 4 5 6 7، كل مره كترمي تكبر الله اكبر. وراه هذه المده كلها اللي كنحكي عليها فيها التلبيه، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، ان الحمد والنعمه لك والملك لا شريك لك. وكيمكن لك تلبي لما تكمل الرجم كتقطع التلبيه، هنا كتنقطع التلبيه ديال الحج. يعني برمي جمرة العقبة تنقطع التلبية، تلبية الحج. تلبية العمرة قلنا كتنقطع بالدخول إلى مكة، تلبية الحج تبتدئ بالخروج من مكة وتنقطع وتنتهي برمي جمرة العقبة، كتكمل التلبية ديك لبيك اللهم لبيك. وسائر الأيام لا عرفة لا مزدلفة لا مينا الأولى ديال 8 كلها وقت ديال التلبية. أنا إيدين من بعد ما كترمي هاد جمرة العقبة كتتجه للقبلة. إيش معنات كتتجه للقبلة؟ هذاك الحوض اللي قدامك كتفوتو وتعطيه بالظهر. إلا عطيته بالظهر يعني وذاك اللي الجهه ديال يمنك استقبلتها، اذا راك شديت القبله. هز يديك وطلب الله سبحانه وتعالى من خيري الدنيا والاخره وسير. اذا كان الزحام ما توقفش، لان لو وقفت راه يصدموا عليك الناس. سير انت غادي وانت تطلب الله تعالى حتى لخيمتك. طيب الوقت المفضل لرمي جمره العقبه اللي هي ديال 10 ذي الحجة نهار العيد، الوقت المفضل فعلا هو ما قبل الزوال، يعني من الضحى حتى الظهر. لكن معروف ومشهور بأن هذا الوقت خطير بالزحام. راه 4 المليون ديال الحجاج هذه وما هي إلا حفرة يتجمعوا عليها 4 المليون، شي كيقتلش، هنا كيموتوا الناس بالزحام. ولذلك أنا إلا لقيت الزحام شديد ما نرمي شيء في الضحى ولا قبل الظهر. سير في حالك حتى تصلي الظهر واجي. إلا صليت الظهر وجيت لهذه الجمرة هذه ما تلقى فيها حتى واحد، كنقول حتى واحد بالمبالغة، يعني 5 6 7 الناس، ما تلقى شيء زحام قطعا، لأن كل شيء خصو يرميها في الضحى. وفعلا كتوقع المشاكل لأن كل شيء بغى الوقت ديال السنة. هذا الوقت السنة إلا ولات فيه الموت كيولي بدعة، كيبقى شيء سنة.
وخطير فعلا، لانه من التحت انا قلت لكم فيها التحت وفيها الفوق. التحت كيتخنقوا الناس لانه مغطيه بقنطره وغادي لا فلافر، هذوك فلافر ما كيبقاو ياكلوا والو، هذو الملاين هذو ديال بنادم كيتخنقوا الناس. من الفوق واحد الوضعيه اخطر من التحت، لان شنو هو الفوق؟ الفوق عباره عن قنطره، وديك القنطره فيها واحد السور صغير بالزحام، الله يستر بنادم كيتهز ويطيح مور السور ليه عادات كيوقع لهم هذه المشكلات. ولذلك بنادم يخرج من اللي تجيو من مزدلفه صباح 10، احنا جايين من مزدلفه صباح 10 ندخلوا لمينا غير نشوف الحاله ديال الجمرات في هذاك الزحام الكبير، نمشي للخيمه ديالي ارتاح، يحطوك في الخيمه ديالك فيها الظل فيها الكليماتيزور مكيف الهواء، وارتاح مع راسك الضحى كله النهار كله حتى تصلي الظهر. ممكن دير واحد الحل، وهو ان واحد يبدا يمشي يطل مره ما يوصلش، غير يشوف من البعد، شافها خفافت يعيط على الجماعه، ما خفافتش يبقاو تما في الخيمه حتى تصلي الظهر. صلي الظهر وسير ليها باذن الله غتلقاها خفيفه جدا. عندك العشيه من بعد العصر ايضا، عندك الليل ايضا، يعني اللي عنده شي عذر عنده حتى الليل ايضا. الليل بالقطع لن تجد فيها احدا البتة. ولذلك واحد العادات ديال الناس كيجيبوا عيالاتهم حتى العشيه، ما خصو شيء يتزاحم مع شي حد ولا يدفعوا شي حد ولا يدفعوا شي حد، حتى العشيه برد الحال هذا هو جاي وكيرجمها ومشروع. وهذا تقريبا يكاد يكون اتفاق العلماء قديما وحديثا، حيث يكون الزحام وحيث تكون الضروره. وشرع الله واسع، ولن يشاد الدين احد الا غلبه. اذا ملي كترمي هذه الجمره، سواء رميتها الصباح او في الظهر او من بعد الظهر او من بعد العصر او حتى الليل، هذاك النهار نفرضوا راك رميتها يعني قبل غروب الشمس، هذاك النهار عندك اعمال بعد ذلك كتنوي بلا راك كتذبح الهدي ديالك، لانك انت متمتع، راه عليك الهدي، راك مخلصه، راه غير كتجي لمكه، راه يعني دوك المسؤولين كيجمعوا الفلوس، ولا كتمشي لراسك تمشي للبنك، راه كاينه كل الدنيا تما بناك، كتخلص الهدي كيعطيك واحد التيكيت، واحد الورقه، يعني احتفظ بها ضيعها ماشي مشكل، المهم انت عندك مع الله انك راك خلصت الهدي ديالك. هما فعلا كيلتزموا كيذبحوا، وبالتاكيد فعلا المملكه العربيه السعوديه كتذبحوا، وذاك اللحم كتعلبوا وتصيفطوا للدول اللي فيها المجاعات وفيها الكوارث. وهذه هي الغايه ديال هذاك الشيء، انه فعلا خصو ينتفعوا به الفقراء والمساكين ويحصل فعلا، والنيابه صحيحه جائزه في مثل هذه الامور. فإذا كتنوي في نفسك راك في نهار 10 من بعد ما يعني رجمت جمرة العقبة راك ذبحت، من بعد ما كدير النية راك ذبحت، كتمشي تحسن راسك. الرجل من الأحسن يكرر في راسه هذه المرة الحلق. النبي صلى الله عليه وسلم قال طوبى للحالقين، قيل والمقصرين يا رسول الله؟ قال لهم طوبى للحالقين. قيل والمقصرين يا رسول الله؟ قال طوبى للحالقين 3 مرات. عاد قال لهم في الرابعة والمقصرين، يعني مزيان بنادم يكرر ماشي غير ينقص من شعره. ما عدا إلا عنده شي إنسان شي ظروف ولا شي حاجة، راه حتى التقصير جائز، يعني محلقين أو مقصرين كل ذلك صالح، ممكن كل واحد والظروف ديالو على كل حال. ولكن اللي بغى يعني يكون الذلة لله من الأحسن يكرت راسه. المرأة أيضا هنايا ما كتحلق ما كتقطع شعرها، إنما عاود قيد ونمولة، كتقطع واحد طريف صغير من الشعر ديالها كما تكلمنا عليه مرة أخرى في العمرة. فبالنسبة للحاج الرجل كيقلع عاود دوك الفاط، أي لباس الإحرام ينزعه ويلبس اللباس ديالو العادي، هذا كيسميه التحلل الأصغر. يعني الآن صار في حل من كل شيء، يمكن له يدير الريحة، يمكن له يعني يدير كل شيء ما عدا الجماع، فلا يزال محرما حتى يطوف طواف الإفاضة. قبل طواف الإفاضة لا يجوز الجماع، ولكن يكون التحلل الأصغر. طواف الإفاضة كيمكن له يديروا ذاك النهار ديال 10 وهو السنة، لكن إذا كان عنده شي ظرف معين، لقى راسو عيا أو فيه السخانة لا قدر الله أو شي من هذا القبيل، أو أنه لقى الزحام شديد ذاك النهار في البيت وما قدرش يطوف، يمكن له يأخره، لا بأس بذلك، يأخروا يومين 3 أيام 4 أيام 5 أيام، يعني ما حدو في شهر ذي الحجة، وهو عنده الحق يعني يأخر الطواف ديال الإفاضة. وكذلك المرأة إذا لقات راسها حاضت مثلا، طبعا ما غاديش دير طواف الإفاضة، وغادي تسنى حتى طهر، أو يعني حتى عندها شي عذر من هذا الأعذار، لقات الزحام بزاف أو يعني فيها تعب أو كذا من هذا القبيل. فإذا نهار 10 إذا بغى يدير الإنسان طواف الإفاضة أقول وهو حسن، هذه هي السنة فعلا. فيمكن لهم إذا رجم بكري يعني قبل الظهر أو من بعد الظهر يمشي يروح لمكة ويدير طواف الإفاضة. طواف الإفاضة بحال داك الشيء اللي بينا في العمرة، ما كاين تفرق، إنما فيه حاجة واحدة ما فيه شيء، الاضطباع، ما يعري شيء يكتفو ما في. وديك الجرية لا يرمون في الأشواط 3، وإنما يسعى، يعني كيمشي 7 المرات، ومن بعد ما كيسعى 7 المرات كيصلي مور مقام إبراهيم ويسلم على الحجر الأسود كالعادة ويشرب زمزم ويمشي يدير السعي بين الصفا والمروة، لأنه لا يجوز الفصل بين طواف الإفاضة
بين أي طواف، يعني لا طواف الإفاضة ولا طواف القدوم، بين طواف الإفاضة أو طواف العمرة وبين السعي بين الصفا والمروة، يعني تكمل هذا خصك تشد هذا، فيعتبرون يعني توالي الركنين واجبا، يعني هذا مع هذا باش يكونوا مترابطين، هذا واجب. فإذا كيكمل الطواف كيمشي يدير السعي بين الصفا والمروة، وهذا الشيء بينا في العمرة حرفيا كيعاودوا يديروا في الحج، هو نفسه كيعاودوا. فإذا صنع ذلك فقد أنهى أعمال حجه ولم يبقى له إلا المبيت بمنى ليالي التشريق. عنده جوج النهارات، جوج ليلات واجبين، ليلة ديال 11 وليلة ديال 12 و13 إن شاء بغى يزيد 13 مزيان، ما زاد شيء 13 لا بأس بذلك، لا بأس بذلك. فإذا لما كمل، احنا باقيين كل شيء هذه الخدمه ديال 10 ديال نهار العيد، كمل طواف الافاضه خصو يرجع لمينن، يبات في مينن ديك الليله ديال 10 للصباح 11 عنده، قلنا 11 12 13 يدوزهم في مينن، يمكن له يدير 11 12 عشيه ديال 12 يروح بحالو لمكه يكمل، ما يزيدش 13 الا بغى، ما كاين باس. شنو كيدير في هذه الايام الثلاثه الا دوز 3 ايام، او في اليومين الا دوز يومين في مينن؟ عنده الدين ديالو العام اللي هو الصلوات الخمس، والخدمه ديال الحج يعني الكماله ديال الحج، التتمات، وهي من الاعمال الواجبه، الا مشاين لا ماشي ركن، لا واجبه، يعني لان الركن ما كيتجبرش، والواجب الى غلط فيه ولا ما داروش كيتجبر، يذبح يجبروا بدم، هذا من الواجبات، هذا الرمي ديال الجمرات. اذا هذاك النهار ديال 11 12 13 هذه الايام هذه عنده خدمه واحده، وهي هذوك 3 ديال الاحواض، 3 ديال الاحفاري، 3 ديال الاحفاري، هذه راه ما كيكون فيها زحام، راه الزحام كاين في الجمره نهار العيد ديك ديال 10 جمره العقبه بوحدها، هذاك النهار بوحده فيه الزحام، لانه كاين واحد العدد ديال المذاهب وديال الدوال اللي كيدوزوه هما غير 10 وكيمشيو في حالهم، ما عندهمش هما في المذهب ديالهم لا 11 ولا 12 ولا 13، يعني الايرانيين المذهب الشيعي ما فيش هذه الخدمه كاع كلها، ما كيعمروش، وهما كثار كيخويو الدنيا ويخليو الدنيا مرتاحه. ولذلك فعلا يعني عندك 7 ديال الحصيات لديك الحفره الاولى، و7 ديال الحصيات للحفره الثانيه، و7 ديال الحصيات للحفره الثالثه، كل حفرة كترمي فيها حصية تكبر الله أكبر وترمي وحدة، وخصك تشوف الحجيرة ديالك بأنها طاحت في الحوض، طاحت في ذاك الغار، حوض كبير، إلا مشاتين ضربتها وضربت الحوض وخرجت ما هبطتش ما شدتش النيشان عاودها. ولذلك مزيان يكون عندك الزايد ديال الحجر، واحسب يعني احسب 1 2 3 يعني الله أكبر، احسب بيديك أو شي طريقة من الطرق باش تعرف راك درت 7 ما درت شي 8 ولا ما درت شي 6 أو 5. فإذا من بعد ما كتكمل يعني ديك الحوض الأول كترمي فيه 7 ديال الحصيات، كتعطيه بالظهر وتستقبل القبلة وتهز يديك تطلب الله سبحانه وتعالى من الدعاء ما شئت، وتزيد للثانية عاود ترجمها ب7 بالتكبير وتعطيه بالظهر وتشد القبلة وتهز يديك وتطلب الله سبحانه وتعالى، وتزيد للثالثة. نعم لا غتبدا بالاول، هذا غدير فيه الترتيب، هذا ديال 11 12 13 اللي كتسمى ايام التشريق، غدير الترتيب كتسمى الصغرى والوسطى والكبرى، يعني الاولى اللي قدامك الترتيب اللي جات قدامك راه هي الاولى. نعم هي اللي جات قدامك هي الاولى، دابا راك في مينن غتجي قدامك هي الصغرى هي الاولى قدامك، والوسطى والكبرى هي الاخرى اللي جمره العقبه، لان فعلا عندك الصح نهار 10 الاولى ما كترجمهاش والثانيه ما كترجمهاش، كتمشي حتى للثالثه. لا دابا الان في نهار 11 12 13 كترجمهم كاملين وتشدهم الترتيب، تبدا بالاولى تكملها، ترجع للثانيه تكملها وتمشي للثالثه. اذا الاولى من بعد ما كتكمل فيها الدعاء، الثانيه من بعد ما كتكمل فيها الدعاء، الثالثه من بعد ما كتكمل ما فيهاش الدعاء، قبط الطريق، لانه هذيك هي السنه، وثانيا هذاك راه طريق خوي الموضع للناس باش الناس كيمشيو. اذا هذا الخدمه ديال النهار الاول. فوقاش كترجم؟ من بعد الظهر، يعني السنه ديال جمره العقبه نهار العيد كترجم السنه قبل الظهر ويجوز بعد الظهر، قلنا حتى الليل، هذه السنه ديالها من بعد الظهر حتى يودن الظهر، وتسمع الاذان ديال مسجد الخيف راه كيودن بمكبر الصوت عاد تمشي ليها، يمكن لك تصلي عاد تمشي، يمكن لك تمشي ترجمها قبل ما تصلي انت حر، لكن من بعد الاذان، والوقت كله العشيه كلها ديالك حتى الليل ديالك، وبالتاكيد ما فيهاش الزحام. هذا 11 12 13 ما فيهم زحام، واللي خلى كاع يعني نقولوا حتى من بعد العصر يعني تقريبا لا يكاد يجد احدا، بعد العصر كتخوى الدنيا سبحان الله العظيم، لا نهار 11 ولا 12 يعني ايام التشريق راه ما فيهاش مشكل، راه المشكل الوحيد اللي كاين هو نهار 10 والناس كيشددوا على رسول ربي تعالى وسع، قال لك اللي ما قد شي قبل الظهر يدير من بعد الظهر، ما كفاك شي من بعد الظهر قدامك الليل. فاذا هذه هي الاعمال ديال ايام التشريق، كترجم من بعد الزوال، من بعد صلاه الظهر او من بعد الاذان ديال الظهر، يعني النهار 11 ونهار 12 ونهار 13 اللي زاد نهار 13، انما اللي ما بغاش يزيد نهار 13 راه كيخصو يخوي مينا في العشيه ديال 12 قبل ما تغرب الشمس، راه الا غربت عليه الشمس وهو مازال جالس في مينا خصو يزيد 13،
ما عدا في حاله واحده، الا هو ركب في الكار ولا في الطاكسي قبل غروب الشمس، ولكن ذاك الكار ما قلعش بقى قاعد تما حتى ودنت المغرب، لا باس بذلك، لان من اللي ركب ولا محسوب على مكه بقاش محسوب على مينا، لان ماشي الامور ماشي بيدو. وفعلا بعض الحين كيكون الزحام ما كيقلعش ذاك الشيء حتى كيود المغرب عليك، ما عندك ما دير. فالمشكل هو مازال مالك باقي كدور هنا وتشوف هذه وتجمع هذه الى اخره، تودن عليك المغرب ما عليك الا تبات هذيك الساعه. فاذا هذه خلاصه الامر، يعني اللي كان دار طواف الافاضه وزاد ليه الساعه بين الصفا والمروه انتهى الحج، هذيك الساعه كتروحوا لمكه، اش كيبقى قدامك؟ كتبقى الصلوات الخمس، يمكن يعطيكم نهار يومين 3 ايام 10 ايام على حسب نظام الرحله في مكه، ما حدك في مكه وانت تصلي الصلوات الخمس في المسجد الحرام. النهار يقولوا لكم اليوم غادي نقلعوا او غدا غادي نقلعوا، عندك واحد الخدمه سميتها طواف الوداع، آخر عهد بينك وبين المسجد الحرام، تودع المسجد الحرام بطواف الوداع، ما فيه شيء السعي بين الصفا والمروة، في غير طواف 7 الأشواط وسير في حالك، الله يجعل بركة. هذاك هو وداع ديال البلاد كلها، وكتمشي نيشان للسيارة أو للكار باش تمشيو في حالكم للزيارة للمسجد النبوي في المدينة، أو كترجعوا للطائرة اللي كانوا يسبقوا الزيارة كترجعوا لجدة باش تركبوا في الطائرة. خلال هذا الشيء كله كاين واحد الطواف كيتسمى طواف التطوع. طواف التطوع يعني فين ما رشقك، بالليل بالنهار بالضحى، قبل الفجر من بعد الفجر، في 2 في الليل 3 في الليل، في أي لحظة من اللحظات شئت ووجدت نشاطا في بدنك لك أن تطوف طواف تطوع. إنما طواف التطوع عنده شروط. شنو هي الشروط ديالو؟ 7. كي دير 3 تقول بركة عليا، يعني شي واحد كيديروا هذه الخدمة هذه يدير 5 بركة، لا 7. درت الطواف ودرت الطواف بحقه وطريقه، ما فيه شيء السعي بين الصفا والمروه، لا غير الطواف تطوف لا ما كاين احرام، بالثوب ديالك العادي، لبس المخيط. الاحرام فضينا منه نهار 10. نهار 10 احنا قلنا حسنت راسك قلعت حوايجك، طواف الافاضه اللي ركن من اركان الحج كديروا بحوايجك العاديين، ما كديروا شيء بالاحرام. كاينه واحد النزيله فقهيه، كيمكن انت كطوف سواء كان طواف تطوع ولا فرض أو ركن من الأركان اللي هو طواف الإفاضة، ويودن الصلاة ظهر أو عصر أو مغرب أو عشاء أو فجر. شوف الظروف فاش جابتك أنت، هذيك الساعة من بعد الأذان كتكمل الطواف ديالك، كتزيد حتى تقام الصلاة. ملي تقام الصلاة المضاعفة شراك وقف، لأنه المسجد داك الصحن كله كيولي صفوف، ما ترفد شيء لهم الصف كي غادي شي يوقع له المضاعفة شراك، غتلقى راسك راك في الصف بشكل تلقائي، يمكن قاعد تزيد واحد الخطوة لقدام ولا خطوة لورا انت في الصف، فتصلي في موضعك الفريضة. لما يقولوا السلام عليكم كمل الطواف ديالك على الحساب اللي عندك 5 زيد 6 7، عندك 3 زيد كمل، عندك 4 ونص كمل النص، يعني حيثما أنت فأنت في عدك الذي كنت فيه، والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودوما يتجدد اللقاء بمشيئة الله تعالى، مع تحيات أبو هاجر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.